السلام عليكم الغزالات، كي راكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. عواشركم مبروكه، الله يدخل عليكم هذا الشهر ان شاء الله بالصحة والعافية وبكل ما كتمناو ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غنمشيو ليدل، راه جايبين شي حويجات وشي تخفيضات من داكشي اللي كيعجبكم، فبقاو معايا تفرجوا. واكيد اكيد كاين حويجات اللي غادي ينفعوكم في هذا رمضان، فبقاو معايا تفرجوا الفيديو من الاول حتى الاخير، وما تنساونيش دائما من ال like ديالكم الزوين وكذلك تبارطاجيو. واول تخفيض هو هاد شوكولاتة ميلكا كما كتشوفوا ديال كوكيز، وحتى شوكولاتة ميلكا الحجم كبير كما كتشوفوا بجوجهم ساويين اورو 9، كانوا كيديروا اورو 25، دايرين فيهم اوفرطا. فكما كتعرفوا الشوكولاتة ميلكا تقدروا تستعملوه حتى في هكا في التحليات او هكا غير تاكلوه. شحال من واحد كيبغي من بعد ما يفطر ويسالي للروينه ويصلي وهادي كيبغي ياكل شي حاجة حلوة. فكما كتشوفوا راه دايرين فيهم اوفرطا. انا خديت ديال شوكولاتة ميلكا العادي كيعجبني، هذيك الكبيرة خديتها البنات، زوينة. حتى الا بغيتو تخدموا بها التحلية ديروا بها شي تقطعوا ترميوها في التحلية ديالكم، صراحة كتجي واعرة. شامبوان سيان ديال ليسوس ديال الشعر الرطب، ديال الشعر كي كنقولوا crépus او ال curly، وكذلك الشعر المتضرر كما كتشوفوا بزيت ارغان راه دايرين فيه اوفرطا. كذلك هذا ال gel de douche اللي كما كتشوفوا كيبان بحال الكريمة، ولكن بحال الكريمة ديال اليدين، ولكن هذا راه gel de douche معقم. كان كيدير اورو 15 رجع غير ب 79 سنتيم. كذلك باقيين دايرين اوفرطا في ال geles de ducha وبزاف الحويجات. هنا بغيت نوريكم الجديد اللي غينفعكم في هذا رمضان. كما كتشوفوا هذه كريم ديال ال tartare، زوين، تقدروا تخدموا به les crèmes هكا في التحليات في les tartes. كما كتعرفوا في السحور كنبغيو ناكلوا شي حاجة هكا حلوة. فكما قلت لكم جايبين بزاف د المنتجات اللي تقدروا تستخدموا هكا التحليات ديالكم وكذلك الحلويات الرمضانية. كما كتشوفوا كل حاجة ساويه اورو و19. كما كتشوفوا هذه القشرة الحامض ميبسه ومصايبه، تقدروا تخدموا بها كما قلت لكم الكريمات، التحليات، تخدموا بها مسكوته او شي حاجة اللي بغيتو. وكاين هذه اللي عجبتني البنات اللي هو كما قلت لكم هو مصنوع داخل في المكونات ديالو agar agar، منتوج vegano، يعني تقدروا تستعملوه فيه جوج ساشيات. هو يعني على حسب الا بغيتو ديروا شي couverture لشي طارطه او بغيتو ديروا هكا داك ال fraise هكا يجي بحال الجيلاتين، تقدروا تستخدموه. كما كتشوفوا كديروه في تقريبا ما بين كل sobre كيندار ما بين 50 مليلتر حتى ل 100 مليلتر، كما كتشوفوا على حساب ال coberturas اللي كيكونوا رقاقين، ماشي زعما ديروا به ديك الكريمة الكبيرة ما غاديش يقدكم. فقط يعني الا بغينا نديرو شي capa ديال ال couverture الطارطه او شي حاجة هكا باش تجي هكا داك la touche ديال بحال الجيلاتين. هنا كما كتشوفوا الكوك مطحون او طحين ديال الكوك مطحونين، كاين الكوك صحيح، كل حاجة الثمن ديالها اورو 29. هنا بغيت نوريكم هذه اللي عجبتني، هو ال anis مطحون مصايب كما كتشوفوا، تقدروا تستخدموه كما قلت لكم في الحلويات، تخدموا به هكا. الاخوات اللي باقيين ما داروش الحلويات الرمضانية واخا دابا دخل رمضان، كاين الناس اللي كيبغيو يديروا الشباكيه يعني كتقضى لهم كيعاودوا يصايبوها. كما كتشوفوا بالنسبة لل anis مطحون غير 49 سنتيم. بالنسبة لليدل دائما في وقت رمضان دائما كيجيبوا هاد المنتجات وكيجيبوا حتى العطريه العربية، مازال ما جابوهاش، المهم غير يجيبوها غادي نقولها لكم. ورجعوا جابوا لنا couverture ديال الشوكولاتة الاولى اللي وريت لكم الزرقاء ديال الشكلاط بالحليب، وكذلك هذه الشكلاط الاسود او ال negro كما كتشوفوا ال dark، زويونين. وكما قلت لكم هادو واعرين على حساب الا بغيتو ديروا بهم التحليات، بغيتو ديروا بهم les tartes او هكا كي كنقولوا حنا bizcochos على حساب السحور كما كتشوفوا. فكاينين جوج، كانوا موالفين كيجيبوا حتى الشكلاط الابيض، هاد المرة ما جابوش. المهم يلاه تحط هاد الشيء هاد النهار وزوين. كنصحكم عاوتاني بهذاك الكوك مطحون يعني طحين زويون، غيعطي واحد النكهة رائعة للتحليات وكذلك حتى اي حاجة غادي تصاوبوا بها. وكاين هاد الخليط ديال كوكيز، الناس اللي ما كيصدق لهمش كوكيز وهما فيهم ما يتبع الاخر، فهذا خليط مصايب فقط كتضيفوا عليه وقيله مكونات اخرين اللي كاتبينهم. كاين كما كتشوفوا هذا اسود وكاين هذا الاخر كما كتشوفوا، يعني كوكيز عادي، الثمن ديالو اورو و49. وكاين هاد ال crujiente ديال اللوز وكاين ال crujiente وقيله ديال avellanas، فدايرينهم oferta. وهنا بغيت نوريكم ال oferta اللي دايرين هي الناس اللي مازال ما شراوش ال air fryer، فليدل جايب air fryer XL حجم عائلي كبير 5.2 لتر البنات، كانت كدير 149 الاورو، رجعت كدير غير 89 ديال الاورو. هذه شي حاجة اللي ننصحكم تاخذوها. تقدروا تطيبوا فيها السيجاره، تقدروا ديروا فيها البريوات، تقدروا تشويو فيها بطاطا، تقدروا ديروا فيها اي حاجه، اللحم مشوي، الدجاج مشوي، الحوت مشوي، غير السردين البنات كيجي فيه واعر. ونكمل معكم الحويجات اللي جاب لي اللي كيما قلت لكم هاد النهار ديال التبره. كما كتشوفوا هاد الطاساس ديال بورسيلانا او ديال اللودع ولا كي كنقولوا لهم حنا بالمغربيه، ثلاثة د الفنيجلات زوينين. كاين الناس اللي كيبغيو يشربوا قهوه، انا من الناس هذوك، يعني ملي كنفطر ولا اخر ما كاينش باش نشرب اتاي، كيعجبني هكا جوج 12 نشرب قهوه. زوينين هذوك الكويسات على حساب القهوه. كاينين عاوتاني كما كتشوفوا الناس اللي بغاو الميزان، هاد المرة جابوا داك الميزان اللي كي كنقولوا حنا بال molde ديالو او بداك الطاسه اللي كتندار فوقو، 13 الاورو، صراحة الثمن ديالو مزيان. المواس كما كتشوفوا، المواس ديال غزالين وكي ما كيحفاوش دغيا دغيا بحال دوك اللي كنشريوهم التشينوز. الثمن ديالو 3 اورو و99. كما كتشوفوا فيهم اللوينات، تقريبا نفس اللوينات اللي كيجيبوا دائما. 3 اورو 99. كما قلت لكم مواس زوينين، ننصحكم تاخذوهم. واكيد غنوريكم شنو جابوا عاوتاني. جابوا عاوتاني هاد ال set ديال ربعه ديال الطاسات ديال القهوه، كما كتشوفوا هادو simple غير كحل ومن الداخل بويض. كما كتشوفوا الثمن ديالهم 7 ديال الاورو، ولكن يعجبوني الاخرين حسن. وكاينين هاد الطاسات كما كتشوفوا ديال الا بغيتو تجمعوا فيها الفريز او تكونجيليو فيها الفريز او تحطوا فيها شي حويجات، او حتى الناس اللي كيبغيو هكا يخزنوا بحال يديروا بريوات وهكا ولا سيجارات معمرين وكيبغي حتى النهار يبغي يستعملوا يجبدهم ويطيبهم. فالثمن ديال هادو فيه ثلاثة البنات، الثمن ديالهم غير 6 اورو. فكما قلت لكم تقدروا بحال الفريز دابا كيضيع بعد ما كنجيبو كخام من السوق وهادي، فتقدروا تكونجيليو الفريز، صراحة ملي كيتطحن هكاك مثلج كيبرد العصير وكيعطيه واحد المذاق رائع. كاين هاد ال set ديال الطاسات على حساب ال postre، كما كتشوفوا على حساب التحليات او تقطعوا فيه fruta، الديكور زوين وبالمغطيات ديالهم، يعني تقدروا بحال هكا الا درتو تحلية ولا شي حاجة تسدوا عليها باش ما تطلق لكم، يعني ما تشمش شي حاجة من الثلاجه. ال pack فيه ثلاثة كما كتلاحظوا في الصوره، عجبني هذا اللي ملون احسن من هذاك الابيض. ورجعوا جابوا ال molde السيليكون، نصحكم بهذا ال molde هذا ديال ال moule العجيب كي كنقولوا حنا، الا بغيتو ديروا هكا كيكة ديال ال moule العجيب هكا حجم فردي هكا كل واحد ياكل الحبة ديالو. هنا فيهم 6 ب2.99، صراحة الثمن ديالهم مناسب. كاين هادو ديال les cupcakes عاديين كما كتشوفوا هاد الفورمة ديال القليب، وكاينين نوع اخر غادي نوريهم لكم. كل حاجة ساويه 2.99. هادو انا خديت عندي ديال الكيكه ديال ال moule العجيب، زويونين البنات ما كيتلصقوا ما حتى شي حاجه، فقط دهنوهم بشوية الزبده. كاينين هذا عاوتاني على حساب les madeleines، وكاينين بزاف الانواع. انا صراحة جيت على حساب هادي، كاينت كيصحابت لي انا جايبين الحجم اللي 60، يعني كتكون كبيره، كيعجبني هكا نخدم عليها. بغيت نمشي على حساب نبغي نطلق المسمان او نبغي نخدم les brioches وهذه. الثمن ديالها 7 اورو 99، ولكن راه معاها المدلك ديالها، ولكن كما كتشوفوا صغيوتيوته بزاف بزاف بزاف، ما تصوروش شحال صغيره. فمعليش باش عجبتني فيها العبارات، تقدروا تخدموا بها العبارات وكل شيء. وبغيت نهضر لكم على هاد ال moldes. هادو البنات ما نصحكمش بهم، لان فتحتهم واحد السيدة قدامي، كيبقاو محلولين من الداخل، يعني داك البلاصة ملي كتحل كيبقى ما ملاصقاش مع بعضها. يعني بالنسبة لي درتو الكيكه غادي تهبط من التحت، البيتزا يقدر ولكن غادي تجي عالية من الوسط، فهذا ما نصحكمش به. وبغيت نوريكم هاد التويشيه ديال porta pastel او هذيك اللي كتهز الكيكه. كما كتشوفوا تقدروا ديروا كيكة وتهزوها الا بغيتو تخرجوها هكا من بعد رمضان تمشيو يعني ديروا pique-nique ولا شي حاجه، وتقدروا هكا ديروا فيها الكيكه وديروها في الثلاجة هكا كتحافظ لكم على الطارطه ديالكم ما تشمش الريحه. كاينه هذه على حساب الخبز او على حساب الكيكه اللي كتكون هكا طويلة كتحتفظ عليها، كتسدوا عليها كيبقى داكشي اللي فيها يعني مزيان. كاين عاوتاني هذه عاوتاني ديال الطارطه، تقدروا هكا ديروا طارطه ولا بغيتو ماشيين عند شي واحد ولا كتسدوا عليها ما كيوقع لها حتى شي حاجة. كاينين هاد ال moldes اللي جابوا هادو البنات راه حديد ومسبوغ، يعني راه ما خصكمش تحكوهم بالحلفه د الحديد، ما خصوش يطيح لكم لان دغيا غادي طير له داكشي. فكانوا كيديروا 26 الاورو رجعوا 15 الاورو، يعني الا خديتوهم خصكم تهلاو فيهم بزاف بزاف بزاف، ما يطيحوش وما تحكوهمش بالحلفه الحديد باش ما يتصداو لكمش. فشي حويجات اللي كنشريو ضروري نتهلاو فيهم باش هكا ما يضيعولناش، وضروري خاصهم واحد العناية خاصة كي كنقولوا. بحال ال moldes عاوتاني بحال هادو ما خصناش نبقاو نحكوهم بالحلفه الحديد باش ما يبقاوش كيلصقوا. كاين هاد ال moldes ديال les cupcakes، كل حاجة ب 4 اورو و99. و90. وكاينه فيهم حتى ديك المولده ديال الكيكه. كما كتشوفوا تقريبا النص راه طار، لان انا مشيت تقريبا مع 9:30 ولقيت بزاف د الحوايج اللي ما بقاوش منهم بياسات بزاف. هاد المولدي راه عندي، خديته من عندهم تقريبا هذه عامين، راه باقي كندير فيه les cupcakes، زوين بزاف. وبالنسبة للجديد عاوتاني جايبين هاد الطراب اليدوي الا بغيتو تطلعوا به la crème. نصيحة ما تاخذوش هذا الحين، فيه غير جوج بياسات. افضل حاجة خذوا هذاك اللي كيجيبوا فيه كاع البياسات، يعني فيه الطحانه وفيه هذه، تقدروا تابروبيتشيو وتقدروا تزيدوا حتى 6 اورو وتاخذوا ال pack كامل. هذا فيه غير الطراب، كان كيدير شحال هادي غير 16 اورو، دابا ردوه ب 19 الاورو. كاين هاد ال set ديال spatulas كما كتشوفوا 2.99، حتى هو فيه سباتولا صغيرة وكبيره، زويونين هادو حتى اللوينات كيحمقوا، الزريرقه والموف كما كتشوفوا في الصوره. كما قلت لكم جايبين هاد النهار غير داكشي اللي كيحمق وداكشي اللي كيعجبنا حنا دائما، واخا يكونوا عندنا في الدار كنبغيو نزيدو منهم البلية وصافي. اش غادي نقول لكم، جايبين هاد الغطاوات ديال الطبلة كما كتشوفوا، كاين اللي مدورين، كاين اللي مستطيلين، وكاينين اللي مربعين، كل حاجة. وكما كتشوفوا حاطين التصويره كما كتشوفوا، هذا حجم مستطيل، وبالنسبة لهذا المنقط حجم دائري. فهادو البنات دغيا دغيا كيتمسحوا وتقدروا تصبنوهم، يعني الثمن ديالهم 6 ديال الاورو، غير هما رقاقين ماشي بحال داك المانتيل اللي كيكون غليظ. وهنا بغيت نوريكم الحاجة اللي حمقتني، هي هاد ديال الحلوة كما كتشوفوا، ال fuente ديال الحلوة كما كتشوفوا كيكونوا فيه جوج طبقات حتى لثلاثة كما كتلاحظوا، كاين هذا مستطيل وكاين هذا مدور. عجبني بزاف، ولكن انا عندي ديال اكسيون فما قدرتش نزيد واحد اخر، غادي نبقى غير نجمعهم تما عندي. فالثمن ديالهم 10 اورو، صراحة الثمن زوين، وحتى اللون الابيض راه كيجي حتى في الحطه كيجي راقي بزاف. وهنا بغيت نوريكم التويشيه الجديدة اللي جابوا لي دل، اول مرة يجيبوها، هي هاد الكوفريره، ولكن راه فيها ثلاثة د الانواع. هذه ما فيهاش الماكينه، ما فيهاش الحاجات اللي كدير البانيني، ولا فيها هذيك ديال ال gaufres، وفيها هذيك على شكل بحال الدونوت، وكاينه وحده على شكل فيها بحال رسومات كما كتشوفوا. هذه الا بغيتو ديروا مادلينات على شكل دونوت زويونه كما كتشوفوا، 25 اورو، وكبيره راه ما صغيراش بحال هذيك اللي كيجيبوا. وكما كتشوفوا جابوا هاد الكاميلات كما كتشوفوا، هاد الكاميلات زويونين، كاينين كل حاجه، كاينين اللي عندهم اليد في الكحل، كاينين اللي في الازرق، وكاينين في ال rose. الثمن ديالهم 23 الاورو، تقالين زويونين. وهاد الماكينة ديال ها هاد الشوايه اللي تقدروا تخدموا بها هكا القطيبات، تخدموا فيها همبورغيسه وكتحل، يعني تقدروا الا ما بغيتوش تسدوا تحلوا طيبوا على جوج جوايه. كانت كدير 60 الاورو، رجعات كدير 35 الاورو. كما كتشوفوا لي هاد النهار جابوا بزاف د الاوفرطات، فقلت ضروري هاد النهار نصور لكم. فكنتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو، ما تنساونيش دائما دائما من like والتعليق، وتبارطاجيو هذا الفيديو مع الصديقات والعائلة ديالكم. وكما نقول لكم هذه المرة بالصحة فطوركم ومبروك عواشركم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. بسلام عليكم.